نتيجة. لو جماعتك قالوا يخلص نتيجة. نتيجة شنو يلا ما طالع اي نتيجة، متوهم انت. ابي طلع النتيجة لأن حصل كثير. يابا يا نتيجة شنو السالفة؟ ابني ليش اروح المدرسة وكسرك هناك تكسر؟ النتيجة وين؟ بس قبل كل شيء اعطيك النتيجة، بس ايدك ذبها على off. ها يلا. طالب 6 ريال. سهل نفسي يعني ما يحتاج اصلا يقول يعني. اسلامي ليش طالع بيه؟ اسلامية شنو الاسلامية؟ والله اصلا الاستاذ هو وجهه ما يساعد، وجهه يصرف شحن هواية. وجهه يصرف شحن مو جالكسي، هو جالكسي. يعني هسه قرأت لي سورة الحمد من الجلد للجلد ما يرضى، قال لي اقرا لي سورة ياسين، قلت له قل هو الله احد. والله قال لي اقرا لي سورة ياسين، قلت له قل هو الله احد الله الصمد، قرأت كل زين. انجليزي طلبي. جاب شنو هو الانجليزي؟ انجليزي يعني شنو هو الانجليزي؟ ليش؟ بس احنا ايش قاعد نحكي؟ مو عربي، جاب الانجليزي بالموضوع. يعني انت يمين انواع مشاريع. عفوا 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 عفوا. تاريخ ليش طالبي؟ تاريخ شنو التاريخ؟ يعني هسه يوم قال لي اشرح لي احكي عن تاريخ شنو، قلت له التاريخ اليوم 2016 3 3 باكر 2016 4 3. شنو يعني شنو هو؟ شنو التاريخ؟ ليش طالبي؟ الوطنية شنو؟ احنا على الوزارة، كنا ايش كم وزارة؟ عدد الوزارات. عدد لك الوزارة، وزارة الصناعة، وزارة التحشيش، وزارة القط، هاي وزارة القط أشهر وزارة بالعالم، ما يعني منتشرة خاصة بالفيسبوك. تذكر لما توت الحنين قطتك، لما قطتك 5 كارتات أبو 10، يعني أنت مشهور وزارة القط. يا أبويا هاي ما أدري نفسي. يا قاعد تحكي أنت يا أبوي. جغرافيا ليش طالب يا ابني؟ جغرافيا شنو هو الجغرافيا؟ يعني ما تندل انت بالصمون، جغرافيا انت بالصمون ما تندل. الله يا ابني. يا شنو بيتكم ما تندل؟ والله يا ابني لو كتلة شق قرباعه والله. شنو هذه كتلة شنو؟ القرباعه. تعال. على ابوك يا ابوي وعشيرتك.